كنت بذاكر وحبيت أشرب شاي، لقيته دخل ورايا بسرعة. أهلا بيكم في قناتكم، قناة قصص حدثت بالفعل. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا جرس الإشعارات عشان يوصل لكم كل جديد. ويلا بينا نبدأ قصة النهاردة. أنا عندي 17 سنة لما عبير أختي اتجوزت من عصام حب حياتها. كانوا عايشين قصة حب كبيرة، وربنا كرمها بالحمل من تاني شهر، وكان حملها صعب جدا. ماما طلبت مني أروح أساعد أختي في البيت عشان هي مش قادرة تروح لها، وأنا بصراحة استغلتها فرصة. قلت هروح عندها وأذاكر بالمرة وأنظم وقتي بين مذاكرتي ومدرستي ومراعيتي لأختي وجوزها. كنت بتجنبه وبحترمه جدا وبحبه من حبه لأختي، لحد ما لاحظت إنه بدأ يقرب مني وأنا بذاكر. بصراحة أنا ما كنتش حاسة إن في أي انسجام أو عاطفة بينا، أو على الأقل هو كنت بحسه بيحبني لأن أخته الصغيرة، خصوصا هو أكبر مني ب18 سنة، فرق كبير يعني، ومستحيل يطمع فيا. وفضلنا كده كل ما أختي تدخل بشهر جديد في حملها يستغل فرصة نومها ويجي الأوضة يذاكر لي ويسمع لي الدروس. وكان بيهزر دايما معايا بالكلام، لحد ما اتطور الأمر وبقى يهزر معايا كف على كف، إيد بإيد. وبعدها بدأ يقرب مني، وكان بيسألني بتذاكري إيه، مثلا يقف ورايا ويقرب قوي عليا وأنا بذاكر ويخليني أقراله اللي بذاكره. لكن العلاقة اتطورت لأكتر من كده، يعني أكون بذاكر آخر الليل وأختي مرهقة نايمة كالعادة، يتسحب من جنبها ويقولي أنا جاي أذاكرلك علشان تجيبي مجموع، ويعمل لي شاي أو عصير كده يعني. وفي مرة قال لي لما جه الأوضة وكنت بذاكر أعمل لك كوباية شاي عشان تفوقي. قلت له لا يا أبيه، أنا اللي هعمل لحضرتك. بصراحة أنا قمت جري على المطبخ، لأني كنت بدأت أحس إني بضعف وبدوب جدا لما قرب مني. وفعلا دخلت المطبخ عملت الشاي، وهو لحقني على المطبخ واستغل الفرصة وأنا بتناول كوبايات الشاي من الباترينا فوق، لما كنت بتناولها على طرف صوابع رجلي وبشب قوي لأني قصيرة. معرفش إيه المغري في كده، بس هو قرب قوي وحضني وحصل اللي حصل. وفي اليوم التاني كنت عايزة أعرف أختي، بس خفت ما تصدقنيش، فقررت إن أسكت، لأن على أي حال محدش هيصدقني، لا أمي ولا حتى أبويا. هيقولولي اسكتي انت بتتوهمي. أنا حاولت أسيب البيت وأروح عند بيت أهلي، لكن بابا وماما زعقولي وقالولي انت ما عندكيش دم تسيبي أختك وقت ما هي محتاجالك. حاولت أخترع 1000 عذر لكن رفضوا الاقتناع. حاولت أهمل في بيت أختي وأكون مش مهتمة، لكن أختي للأسف شكتني لماما، وماما قالت هتقول لبابا، وبابا صعب جدا. لكن للأسف أنا بدأت أخاف من جوز أختي، كل ما يعاملني كويس ويقرب مني أخاف أكتر، وكل ما يحصل اللي بيحصل أخاف أتكلم. لكن في يوم استغل عدم وجود أختي في البيت وحصلت علاقة كاملة، أفقدني أغلى ما أملك. قررت أهرب بدون علم أي حد، والموت ليا كان أفضل من نعيش كده. وقررت إن أنا أقعد قدام مترو الأنفاق أستنى الموت، وبيني وبينه لحظة واحدة، أودعكم وأودع عالمكم الحقير، أودعكم واسيبكم تظنوا فيا اللي انتوا عايزينه. وأنا معرفش هتقروا كلماتي دي إمتى، وأنا مش مسامحة أبويا وأمي وجوز أختي اللي استغلني واستغل ضعفي وصغر سني، ومش هسامح أبدا أختي على غبائها. ومع ذلك أنا مشكلة خاصة مش عامة، زي ما في واحد حقير عايش وسط الناس أمير زي جوز أختي. في ناس بتخاف ربنا، أنا حاولت أحافظ على نفسي، بس العادات المتخلفة وكلام الناس أقول إيه ومنظرنا هيبقى إيه هو اللي خلاني استنى الموت والانتحار، أفضل معيش طول عمري غشاشة. سؤالي لأبويا وأمي، منظركوا إيه دلوقتي؟ مبسوطين؟ فرحانين بعد موتي؟ سؤالي لأمي، ليه ما كنتيش أم كويسة وقلتي وعملتي بالمثل اللي بيقول حطي بنتك في كمك ولا تأمني عليها لأمك؟ ابقي جاوبي على نفسك وخدي بالك من إخواتي البنات الباقيين، وما تثقوش في حد خالص، وابقوا خدوا بالكم الأمثال دي ما جاتش من فراغ. ودلوقتي أنا بكتب لكم كلماتي دي قبل موتي بلحظات، واتمنى من اللي هيلاقي الرسالة يبعتها لأمي وأبويا، واطلب منهم ومنكم انكم تجيبوا حقي من جوز أختي ومن أختي ومن أبويا وأمي كمان. وآخر كلامي، حسبي الله ونعم الوكيل، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. وداعا. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا جرس الإشعارات عشان يوصل لكم كل جديد.